هذا الامر احنا جلساتنا اللي تصير حقيقة احنا نريدها توعوية اكثر مما هي انه الي حق يمك اخذه وهاي هي. لا، احنا هاي العرب تسمع والناس تسمع. اللي نرجو من مجتمعنا الكريم ومن عشائرنا المحترمة تخلى حد للرمي هذا العشوائي، امانه الله ورسوله. انا اللي اسولف وياك البارحة البوزيد تراموا، هم تراموا ويا عشيره معينة، امانه الله ورسوله صرت ضد البوزيد على هذا الرمي، زين، وما رضيت عليهم امانه الله وزعلت، يشهد الله ورسوله لحد اليوم زعلان. ليش؟ لان عمي تعال انت من ترمي هذا الرصاص وين يروح؟ يروح على الناس هاي ابرياء بالشارع. احنا مو مثلا طره لو جبهة حتى ترمي. انه العملية اشار على نقطة خالي الكريم المحترم ابو حيدر حسن حلو، قال تشيله مشيوله. انا شوية ارجع اعارضه بهذا القرار، اقول انا مثلا هاي المروة ما لها حدود، ها، والمعروف ما له حدود.